انا معي ضيف مميز. hello hello hello، مثل كل يوم على كل حال ب MTV Alive. مزبوط، مثل كل يوم ضيوف Alive على طول مميزين. إذا ما عجبتنا الطبخة بناكل الكتاب مشاهدينا. مهضومة الفكرة بس إنه بخاف. ب Alive بنحكي كل شيء، كل شيء كل شيء كل شيء كل شيء كل شيء. please إذا بتريدوا. okay راس البسينة. sorry عم تحكيني؟ مياو. أنا بعتقد نقي غير شيء. wow مش معقول، يعني عن جد مش معقول. منا هينة واحد يقدر يظبط الكراميل والملح والسكر ويعمل شيء هالقد طيب. اكيد منا هينة، بس ب Alive الخلطة على طول مزبوطة وناجحة. بعد هال conversation المهضومة تبعيدها من كل بد من كل بد. Alive من التنين للسبت 8:30 الصبح والأحد 10:30 الصبح على ال MTV.